الجوع او البعبع اللي بيواجه كتير من الكرونيك دايتر او الناس اللي عملت 500 نوع دايت وكان اتجاهها لجراحات السمنه. يا دكتور انا عملت العمليه لان انا مش بستحمل ابدا شعور الجوع، وفجاه نلاقي بعض الحالات الفريش اللي لسه عاملين العمليه بقالهم كام يوم ولسه في مرحله السوائل، الحقيني يا دكتوره انا جعانه. طب والله انا جعانه، مش انتوا شلتوا هرمون الجوع؟ يعني انا المفروض ما احسش ان انا جعانه؟ ايوه، احنا شلنا الفندس المسؤول عن اغلب هرمون الجوع اللي بيفرز داخل الجسم، بس ما شلناش ده. واللي بيحصل معاكي ده نوع من انواع الجوع اسمها الهيد هانجر او الايموشنال ايتنج او الجوع العاطفي، وده والله مش حقيقي. طيب اعرفه ازاي يا دكتور؟ بلاقي ان الهيد هانجر ده بيحصل بسرعه جدا ومره واحده، على عكس الجوع الطبيعي او الجوع الحقيقي بيحصل تدريجيا. بيحصل معاه كمان كريفنج لانواع معينه، او فجاه احس ان انا في حاجه معينه نفسي فيها وهموت عليها وعايزاها دلوقتي حالا. اعرفه ازاي بقى يا دكتور؟ الاقيه بيحصل بسرعه جدا جدا ومره واحده، على عكس الجوع الحقيقي اللي بيحصل تدريجيا. بيحصل معاه كريفنج او بلاقي نفسي هموت على حاجه معينه، الحاجه دي ممكن تكون ما كانتش فرقالي اصلا ولا عمري كنت بحبها، او يعني مش هموت عليها، بس في الوقت ده وفي مرحله السوائل انا عايزه طعميه دلوقتي حالا، يعني عايزه طعميه دلوقتي حالا. فهو بيبقى ملح جدا جدا جدا. ده غير ان الشعور الجوع بيبقى من فوق above the neck، على عكس ان الجوع الحقيقي بيبقى دايما من البطن او دايما من المعده، وبيخرج او بيعمل صوت الجوع اللي كلنا عارفينه اللي هو الجرولينج. فانتظرونا بقى علشان نعرف ازاي نتغلب على الهيد هانجر، اشهر انواع الجوع اللي ممكن تحصل مع جراحات السمنه. ودمتم في صحه.